أسطورة ملكة آشورية كانت مثالا للجمال والحكمة وإدارة الدولة وخوض الحروب. بلغت من المكانة الرفيعة في زمانها ما جعلها مادة خصبة للأساطير، فنسجت حول حياتها الحكايات الأسطورية منذ ولادتها، فألهمت عقول الأدباء والفنانين والمؤرخين الأوروبيين طوال عدة قرون ماضية، وفرضت حضورها في الأدب والفن والتاريخ. إنها الملكة الآشورية ساميراميس أو سامورامات. نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. شكرا لكم. في القرن التاسع قبل الميلاد تمكنت امرأة واحدة فقط من بسط سيطرتها على إمبراطورية كاملة امتدت من آسيا الصغرى وحتى المنطقة التي تعد حاليا غرب إيران. يرى المؤرخون بأن اسم ساميراميس هو التحريف الإغريقي للاسم الآشوري سامورامات، وهي ملكة حقيقية مقدسة. كانت أم الملك الآشوري أداد نيراريا الثالث الذي حكم بين 810 و 783 قبل الميلاد، وزوجة الملك شمشي أدد الخامس الذي حكم ما بين 823 و 811 قبل الميلاد، وهو بدوره ابن شالمنصر الثالث الذي حكم بين 859 و 824 قبل الميلاد. تميز حكمها بالغلاظة خاصة بين 810 و 805 قبل الميلاد. تمكن الأثريون من العثور على 4 قطع أثرية شديدة الأهمية، لأنه باكتشافها توفر لديهم مجموعة من الشواهد التي من شأنها أن تلقي مزيدا من الضوء على السيرة الحقيقية للملكة اللغز. ففي مدينة النمرود القديمة العراق حاليا وجد علماء الآثار تمثالين يحملان اسم سامورامات مكرسين للإله نابو، وهو إله المعرفة والكتابة عند البابليين، كما وجدوا لوحتين تحملان اسمها أيضا، إحداهما في منطقة قزقبانل وهي في تركيا حاليا، والأخرى في آشور بالعراق. استطاع علماء الآثار المعنيين بالتاريخ الآشوري من تلك القطع الأثرية ال4 تحديد ملامح شخصية ملكة آشور سامورامات، وحددوا ملامحها التاريخية كما يلي. عاشت سامورامات في الفترة التاريخية المحصورة ما بين القرنين التاسع والثامن قبل الميلاد في ربوع الإمبراطورية الآشورية، وتزوجت من الملك شمشي أدد الثاني الذي امتدت فترة حكمه ما بين 823 إلى 811 قبل الميلاد، فأنجبت منه الملك أداد نيراريا الثالث. كان زوج سامورامات أحد أحفاد الحاكم الأشوري العظيم آشور نسربال الثاني، والذي قام بتشييد قصره المهيب بمدينة النمرود في بدايات القرن التاسع قبل الميلاد، ولم يدخر جهدا لترسيخ إمبراطوريته وتثبيت أركان حكمه، فقام بقمع الثورات التي قامت ضده بوحشية لم ينكرها أو يحاول إخفاءها. إذ تخبرنا بعض النقوش عن الثورة التي اندلعت بإحدى المدن داخل حدود إمبراطوريته، وكيف قوبل الثوار بوحشية تقشعر لها الأبدان. ولنستمع إلى بعض مما تتلوه علينا النقوش على لسان الملك القوي. وقد قمت بسلخ جلود جميع قادة التمرد، وكسوت بها العامود المشيد على بوابة المدينة، كما قمت بإعدام بعض منهم على الحوازيق عند هذا العامود، وتوثيق بعضهم الآخر إلى الأوتاد حوله. ثم جاء اليوم الذي ورث فيه الحفيد زوج سامورامات إمبراطورية الجد المتجبر، إلا أنه لم يكن يملك جبروت جده ولا قوته ولا قدرته على السيطرة على مقاليد الأمور، فقد استلم الحفيد الإمبراطورية العظيمة وهي متمتعة بالثراء والاستقرار، إلا أنها لم تمكث طويلا على تلك الحال، حيث أهدر الحاكم الوريث الكثير والكثير من موارد إمبراطوريته في صراع ضد أخيه الأكبر المتمرد الذي أراد أن ينتزع منه العرش. وبحلول وفاة الإمبراطور شمشي أدد الثاني في 811 قبل الميلاد، كانت الإمبراطورية العظيمة قد آلت إلى الوهن والضعف على الصعيدين المالي والسياسي. في هذا الوقت كان ابنه أداد نيراريا الثالث لا يزال صغيرا جدا على تولي الحكم، لذلك لم يكن بدا من أن تتولى أمه الملكة سامورامات مقاليد الحكم بنفسها،
كوصية على العرش وتستعيد الاستقرار للإمبراطورية الآشورية. رغم أن المصادر الأثرية الأربعة التي سبق وذكرناها لا تذكر وصاية سامو رامات على عرش ابنها، إلا أن ما ورد في تلك النقوش الأثرية من معلومات إنما يؤكد تمتع هذه الملكة بدرجة عالية من القوة والنفوذ السياسيين لم يسبق لأي امرأة أخرى في بلاد ما بين النهرين أن تمتعت بمثلهما. أحد الأدلة الدامغة على ذلك هو ما ورد في اللوحة الأثرية التي عثر عليها في قزقبانل، والتي تتحدث عن قصة مرافقة سامو رامات لابنها في حربه ضد ملك مدينة أرباد الآشورية، وقد كان من حضورها كامرأة ومشاركتها في الحرب في تلك الحقبة من الزمن فعل استثنائي بلغ في تفرده أن تم تصويره على الحجر، اللوحة الأثرية، مما أسبغ على سامو رامات وأفعالها درجة رفيعة من الاحترام والتبجيل. حين وصل أداد نيراري الثالث إلى سن استلام العرش، كانت سامو رامات قد استطاعت بقوتها وعزيمتها أن تترك بصمة لا يمكن محوها في نفوس رعاياها، وهو ما يبدو جليا من اللوحة الأثرية الثانية في آشور، حيث وضع فيها اسم الملكة سامو رامات جنبا إلى جنب مع الملوك الذكور، فقد كرست اللوحة إلى سامو رامات زوجة الملك الشامشي أدد ملك العالم وملك الإمبراطورية الآشورية، وأم أداد نيراري ملك العالم وملك الإمبراطورية الآشورية. بداية الأسطورة. إن شخصية سامو رامات أو ساميراميس القوية وذكائها الحاد وجمالها الأخاد جعلها تفرض سطوتها على مملكة مترامية الأطراف، كما جعل اسمها بعد وفاتها يتردد على لسان أجيال متعاقبة أتت بعد وفاتها، ولأن مآثر حياتها كانت تتنقل عبر الأجيال بطريقة روائية شفاهية، كان من السهل أن تصبغ القصة الحقيقية لسامو رامات بالكثير من الخيال والمبالغات أثناء انتقالها من راو إلى آخر ومن جيل إلى جيل، حتى امتلأ تاريخها بالحكايات الأسطورية وتداخلت الأسطورة بين ثنايا الواقع. اكتسب اسم الملكة سامو رامات الخلود في القرن الخامس قبل الميلاد من خلال المؤرخ اليوناني هيروديت الذي سماها بطريقته اليونانية بالاسم المعروفة به إلى يومنا هذا، ساميراميس. ولكن يبقى الكاتب اليوناني ديودوروس الصقلي هو من عزز الجانب الأسطوري لشخصية ساميراميس خلال العصر الروماني في زمن يوليوس قيصر وأغسطس، وذلك من خلال عمله الضخم نصف التاريخي موسوعة تاريخ العالم، الذي قام فيه باستعراض كافة الأحداث بداية من أساطير الخلق. في عمله الملحمي هذا قدم ديودوروس سردا مفصلا ومذهلا عن الملكة الآشورية الشهيرة، وقد استند في معلوماته عنها إلى نص سابق لزمانه كتبه طبيب يوناني كان يعمل في البلاط الفارسي في القرن الرابع قبل الميلاد. وفقا لديودوروس، ولدت ساميراميس في عسقلان، حيث جاءت كثمرة للتزاوج بين الإلهة السورية ديرسيتو، وهي النسخة المحلية من الإلهة الفينيقية عشتروت، وبالبابلية عشتار، وشاب سوري. بميلادها تخلت الأم الإلهة عن طفلتها الرضيعة خجلا وتنكرا لتلك العلاقة التي جاءت الطفلة نتاجا لها، فآلت الرضيعة في البدء إلى رعاية الحمائم، ثم انتهى بها الأمر وقد تبناها الراعي الأكبر لملك آشور وأطلق عليها اسم ساميراميس. كبرت ساميراميس وشبت عن الطوق، فصارت امرأة شابة فائقة الجمال، حتى أن حاكم سوريا في ذلك الوقت وكان يدعى أونز قد ذهل بجمالها الأخاذ منذ التقاها أول مرة أثناء تفقده للقطعان الملكية، فطلبها للزواج وحصل على موافقة والدها بالتبني، وبعد الزفاف انتقلت ساميراميس مع زوجها إلى نينوى. لاحقا تم إرسال أونز على رأس جيش لمحاصرة مدينة بكترا في وسط آسيا، ولما طال غيابه عن زوجته المحبوبة أرسل يطلبها للحاق به، فلبت ساميراميس طلب زوجها وسافرت لتلتحق به في تلك البقعة البعيدة، لكنها لم تسافر خالية الوفاض، بل حلت على زوجها في معسكره ومعها استراتيجية فعالة للانتصار. وبالفعل استسلمت المدينة المحاصرة بفضل ساميراميس. عندما علم الملك الآشوري نينوس والذي سميت نينوى على اسمه بهذا النصر المظفر وبدور ساميراميس في تحقيقه، أرسل في طلب مقابلة المرأة البطلة، وبالفعل حضرت ساميراميس لتمثل أمامه.
هنا يحكي ديودوروس أن الملك القوي نينوس قد وقع في حب ساميراميس بمجرد أن التقاها، فأمر زوجها أونز بأن يمنح زوجته لإحدى بنات الملك، إلا أن أونز رفض أمر الملك في شجاعة يحسد عليها، لكن القوة والسلطة كثيرا ما تغلبان الشجاعة، فقد تعرض أونز لتهديدات متلاحقة من الملك حتى خارت قواه، ولم يجد أونز أمامه من سبيل سوى الانتحار. تزوجت الأرملة ساميراميس من الملك نينوس، فصارت الملكة ساميراميس ملكة آشور، وفي غضون بضع سنوات من الزواج توفي زوجها الملك. عند هذه النقطة من رواية ديودوروس تتلاقى قصة حياة ساميراميس التي صاغها وكتبها وأدخل فيها الكثير من الخيال والجوانب الأسطورية مع قصة حياتها التاريخية الواقعة، ويتماس الخط الروائي مع الخط الواقعي لحياتها في نقطة التقاء، حيث تتولى ساميراميس مقاليد الحكم بعد زوجها كوصية على عرش ابنها الذي كان لا يزال طفلاً. لقد ولدت أسطورة الملكة ساميراميس من رحم تاريخ الملكة سامورامات، فبقيت الحقيقة في قلب الأسطورة، وأحاطت الأسطورة بجوهر الحقيقة، فدثرتها برداء فخم من الحكايات المبهرة المثيرة لمزيد من الخيال، الملهمة للشعراء والأدباء على مر الزمان.